مادام عندك السلالة وجبتها ونجحت، والحمد لله راه جبت في نتائج انا نشوفوا فيهم، donc لازم تدخل في برنامج تاع les pépiniéristes حتى الدولة ترافقك ان شاء الله. حتى المعنيين بالامر ولا المربيين جايين في الاقليم تاع الولاية ولا حتى الولايات الاخرى، باتصال مع الغرفة الوطنية ومع الجمعيات اللي تستكلف بهذا الشيء، مليح لو هذا le savoir هذا يلحق به. كل واحد عنده دور، كل واحد عنده دور. انت كمستثمر ومعروف على كل حال في الميدان هذا، التجربة نتاعك لازم تلحق للمربيين. وهذا الشيء هي في الاولى الناس الفلاحة كانوا خايفين منها. والدينامي واحد il faut une traçabilité vraiment identification باش ما تطيحش في مشكل la consanguinité. الا طيحت في مشكل la consanguinité راحت لها، حتى les performances de production تاعها ينقصوا. Il faut هذه نعمل تاعها.